مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عافنا بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إنا نجعلك في نهور الأعداء والجبابرة. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا أرحم الراحمين يا أرحم المظلومين. أي الله خدای القدوس الله رحم الگناهگار بخشار سیاکار حقیر سید. أي الله تكبر ورشدي صرف محمد بن نجار. أو الله رحمة المجدرين بنار غفير محمد الهول. الله توبة المدى فرلاغاي تكبر المدى حاضرين. الله بهارات حاضر المجلسة. الله صغاير كباير شريك بدار زكاة سمر گناہ حیات غریب رہی. اللہ بیاد بدرتی تكبر المدى تبادری. اللہ پیارا تمہارے قبول کرنا. اللہ او اللہ پیارا ہمارے جگر گزارے مت کر دے. اللہ اللہ پیارا اساتذہ کرام گزارے مت کر دے. اللہ او اللہ تمام بشر مسلمان کو میں گزارے مت کر دے. اللہ شہداء کرام گزارے مت کر دے. اللہ او اللہ رب العالمین آرا کو او اللہ دشتائی والله فرمای سیاران والله پرنده لینی پجره کیلو کلم جامت مندو جام والله لگن پولیسال دیدی ترفنا باشد دیدی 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 کو الله تکبر مدد جارا हजार शर्षात रुपये करामों के रहे मुहद्दिसीन में करामों के रहे. अल्लाह इनका बिना करोड़े मक्बरे को दिल बनाए तकबर मरे हक लगाइए. अल्लाह प्यारा समस्त माया दिनारा मक्बरे के जन्म अल्लाह प्यारा रबाई के दिनारा मक्बरे के अल्लाह जदून अरकान और मुसलमानों की शुरुगरी. अल्लाह गाय के वक्त में मुहद्दसरा काफिर मुशरिक और जुल्म और शिकार बिंदी. الله تعالى رحيم بالله على المغفرة رحيم بالله والله على المظلوم والمكلمين زاد بدلا والله حق الله ورد بالجليل كان يبي سكت فوز الله أركان الجليل رد مسلمان رحمة الله والله كان الجليل رد رحمة زمان البشير الجليل رحمة هذا هو مكين الجليل إن الله منشط على رد بكرة الله حاضر على رد على الزبون الجليل والله رد شرجلي عجبت شرجلي زبون بودر والله صبر نصيب منبر على نصيب والله جاء بمرتين جاء مال قربان جليل عدم شكر محمد بالله توفيق الله والله يقول ما شريف من مكتر بالله بشكر بالله الله تبارك وتعالى الله والله توفيق بالله أسباب الإبراهيم بالله زبون ما يمكن بساطة بالله إذا والله بير الله والله ترى أمدني ترى بشر بالله بركة بالله ترى بشر خدا بالله شباب بالله أو الله فاضي أرى مهتم سامع الله بدر بدين جلنا سبي شباب بالله والله فاضي أرى والله رب بير بالله والله أرى مهتم سامع
أبو بسام الهدى الله يحيى على درجة الله والله إله سيمت تكيري عليكم من جعلون بقضي الله على رحمة قرمة الله توفيق قرمة الله والله جنون بيرد المدرق والتشد بشفافي والله قرم لم يكن قبل من الله والله تعالى سبحانه وتعالى على قرمة الله والله على رحمة الصبر أبا جانا بيانا بشفافي الله والله على قصده والله بشفافي والله على قرمة إنك سادة حتما فرمي الله والله على يأكل حقنا إلى نسيك الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين